مساء الزهور البرية، الصفاء الجولي، مساء بعمق إنسانيتكم وإبداعاتكم، مساء على من يتلو علينا أسفار الأغوار، يوقد مشاعر متوهجة في أعماقنا. مساء النور. أولا تحية كبيرة لجمعية أوركيدا وللشاعرة الأديبة بكل ألوان وبكل لغات العالم فايزة حمادي على هذه الدعوة. سعيدة أكثر لماذا؟ لأنني من باب أوركيدا أعود إلى الشعر وإلى اللقاءات، وهذا شيء مفرح لي، مفرح كثيرا، وشرف لي أن أعود إلى الشعر مرة أخرى وإلى اللقاءات من باب أوركيدا. تحية إلى الجمهور الكريم الدواق، تحية لكل المبيعين الذين سبقوا وشرفوا هذه المنصة. أتمنى أن تدوم هذه اللقاءات، خاصة بعد تلك الوقفة القيصرية اللي نسميها ديال كوفيد. أتمنى مرة أخرى أن نتقابل، لأنه إنسانيتنا تتقوى بالأدب، بالشعر، بالقصة، بجميع فنون الأدب تتقوى إنسانيتنا. سعيدة أن أكون بينكم. قصيدة لم أعد وديعة بما يكفي، لم أخبر العالم المدن التي افتتنت بلعبها تشتعل الآن، لم أوطنها على الخريطة، لم أفصل في مساحاتها، ما أعرفه أني عبرتها ذات مساء بقبلة وحيدة، كرسي هزاز وأحمر شفاه صامت. صديق النائم، كيف أختبئ بمدينة الإكسوس تتحرش بي؟ يتحرك جونجوني في تربتها، يرمي الشعراء مسودات شعرهم من شرفتها. كيف صديقي النائم؟ لست وديعة بما يكفي، تلك الأظافر اللعينة، الأقراط الغانية، الأصابع التي تتدلى من سقف الخواء. حبل الآن بخربشات على الحائط، بطلاء تسرب من حبل سري. لم أعد وديعة بما يكفي لأختبئ كأرنب مضعور يبحث عن ظل أول شجرة، أول ابتسامة، أول عطر لعجوز مقامر عنيد. لم أعد وديعة بما يكفي صديقي النائم، جنود الحرب الذي تركناهم البارحة لم يسألهم أحد كم رصاصة أطلقوا لفتح قلب مدينة غانية، كم خندقا حفروا لدفن قصص عشقهم. لم يسألهم أحد صديقي النائم عن من سرق انتصاراتهم. كل الجنود الآن تماثيل، نصب تذكارية، نلتقط صور السيلفي بجانب جثثهم النحاسية. قصيدة ثانية. هل سأحمل هذا البحر معي؟ هل سأحمل هذا البحر معي؟ أم أنه اليوم أكبر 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 من وجعي؟ تأخرت كثيرا ولم أكتب بعد قصيدة لأمي. تأخرت كثيرا عن تلك الغيمة، عن تلك الموجة الصغيرة، عن اخضرار شجرتي الوحيدة. تأخرت كثيرا ولم أكتب بعد قصيدة لأمي. نكاية بالأمس أكتب عنه راوغه في ذاكرته اللئيمة. أكتب للذين مضوا دون أن يغادروا، أكتب لهؤلاء الذين يتحرشون بالذاكرة يقاتلون ضد أن نحيا. أكتب لموت كان أكبر من قصيدة لصخر الندى.
اكتب عن وجع تجدد وتمدد، اكتب حتى تشتهيك لعنة الكتابة ابدا. الحياة مؤلمة يا صغيري، الحياة مؤلمة يا صغيري، سنزحف إليها، سنزحف إليها كأننا نبحث عن ذهب في منجم بعيد في حارة سابعة، حيث أحلم أن أموت ميتة صغيرة، لأن القوس بيدي واليد مبتورة، وتلك اللغة المبهمة، وتلك اللغة المبهمة هي عنادي. لم يبق لي إلا أن أذهب قبل أن يصحو العالم، وقبل أن أكون بارعة في شيء ما.